C'est la diaspora marocaine. تبارك الله عليها. Wait, I'm not done. I will do it my way. I celebrated my way, the Moroccan way. Wait. هادو هما المغاربه، هادو هما اللي ما مسروطينش للجيران الجزائر، parce que ما عندهمش ni histoire، ما عندهمش تقاليد، ما عندهم والو. وهادشي علاش ما كنتسرطوش ليهم، حيت حنا المغاربه تبارك الله علينا فين ما مشينا في العالم كندوم على المغرب. ما يمكنش شي واحد يمشي لاي بلاد تتلقاه jeune باقي صغيور يمشي يقرا وغادي لك بالبراد وغادي بالطاجين وغادي بالرايه، وهو ما عمرو طيب ولا عمرو عرف اتاي كي كيدار، ولكن المهم كيدي معاه المغرب. المغرب ساكن عندنا هنا، وهادشي اللي ما تسرقش ليهم. شكرا لكم المغاربه ديالنا اللي à l'étranger، شكرا les ambassadeurs ديالنا، ça nous fait plaisir. وهادشي اللي c'est notre force، هو هادشي، هو ان المغاربه فين ما كانوا كيبقى المغرب الروح ديالهم.